ال transport vice وطريق الادمان تاعها واعر واعر خاوتنا. كاين ناس معنا complet وما مع الطريق. تحياتنا كامل لل transport. عندي لكم سؤال، كتبوا لنا في les commentaires واش من الطريق اللي تحبوها، الغرب، الشرق، الجنوب، كتبوا لنا. عبد الحق، نجي نسقسيك، كنت transporteur معروف على كل، واش من الطريق اللي تحبها؟ طريق الغرب. طريق الغرب، طريق الغرب. وكتبوا لنا في commentaire الطريق اللي ما تحبوش تمشوا لها. يا خوتي يا خوتي، خويا عمر زجاج كان زرق راح ترجعوا بيض. خويا الله يبارك، اتقان العمل، تشوفوا كيفاش كان يمسح في خاوتنا وشايخ خو داير costaud واحد ما مديرونجي. donc هذه هي خاوتنا في المحل تاعنا، mais انسان يخدم معانا الله يبارك يتقن العمل تاعو. ال mouvement في الحانوت راكم تعرفوا خاوتنا وبلا ما نقول لكم، ناس يجونا من مختلف الولايات مريحين ما شاء الله، يجوا لينا يستفادوا، نديروا معاهم فيديو، يخلونا bien sûr الشهادة تاعهم، وراكم تشوفوا خاوتنا يعني حاجة ما تخصهم. القليعه معروفة بمهنه او حرفه النجار متوارثه ابا عن جد، هذا الشيء مفروغ منه. وابناء القليعه خاوتنا كابرين على صوت الماشينات، ال toupie، déco، ال rabot و les ateliers اللي كاينين في مدينة القليعه راهم ما يتحصاوش الله يبارك، في كل زنيقه وفي كل دار راح تصيب اتولي الله يبارك. ثم ثاني كتبوا لنا المدينة او الولاية تاعكم باش معروفة. bien sûr كيما راكم تشوفوا دخول الشاحنات، تبدا عملية الشحن باش نوصلوا السلعة للناس في اقرب وقت، bien emballée bien sûr، الحية مربوطة. وهذه هي، نشكر الرجال واقفون على المخازن كامل كامل، و même زبائننا الكرام تسيبوهم في المخزن. راك في ال dépôt؟ oui bien sûr ثابتة، راني مع خاوتنا اللي زارونا من بوفاريك، جاو يخيروا la couleur تاع الصالون اركليك لاكرونا، واستفادوا معنا ثاني ب chambre، نكملوا لهم la suite هنا يجوا يخيروا la couleur. ومرحبا بالجميع، c'est l'occasion اللي قريب يجي يزورنا. بارك. السخانه وال circulation حتما تولد الانفجار، وهنا ما تنفع غير moto-scooter تسلك بها صوالحك وتريقل بها صوالحك، ونقولوا لها سلكت الحاصلين خاوتنا كيما راكم تشوفوا الناس كامل حابسه وانا نسركل طين طين. وحاجه اللي jamais فهمتها هي واش هو السبب تاع ال circulation، مازال ما فهمتوش خاوتنا، يعني السبه تاع ال circulation مازال ما فهمتها. سوء التنظيم جيب لي ربي كيما هنا خاوتنا، خارج داخل semi l'agence، هي هي اللي يكون عنده rendez-vous على الوحدة يوصل على 6، الله يكون في العون وخلاص. خضرة بإذن الله رانا معاك، وهذه طريق نشوفها أحسن طريق في القليعة، رحمة ربي كانت سخانة الفوق هبطت هنا، رحمة ربي الله يبارك، même جمال les poumons يتشرحوا الله يبارك. واش هو السر تاع اللون الأخضر؟ تشوفوا تريح سبحان الله. وعملية الشحن مازالها متواصلة كما راكم تشوفوا، كاين هنا chambre وشوية les articles salon، بزاف صوالح على كل حال، بالبركة على المستفيدين كاع. ايش فيها؟ فيها الماء. في وقتها جات، في وقتها راني شايط. الماء فيها الكوكا، فيها الكوكا تاعنا، فيها كلش، فيها كلش، فيها المأدوبة هذه. المأدوبة. جات في وقتها خويا. فيها jus. يا خويا يا خويا. فيها محجب. فيها المحجب. الله الله. والمدفع مقابل الشريعة ونجارة نزادت في قليعة. كندر واشون بيبيش اي oui voilà خاوتي، هذه هي la vidéo تاعنا اليوم، ومازالت فيها la suite. خاوتي abonnez لكم جديد وسلام.